بسم الله الرحمن الرحيم। अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं ओपीडिया यूट्यूब चैनल। या माजिदु या वाजिदु या अहदु या करीम अतवज्जहु इलैक बिमुहम्मदिन नबिय्यिक नबिय्यिर रहमा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि या रसूलल्लाह इन्नी अतवज्जहु बिक इलल्लाहि रब्बिक व रब्बि कुल्लि शैइन फअस्अलुक या रब्बि अन तुसल्लि अला मुहम्मदिन व अहलि बैतिहि وأسألك نفقة كريمة من نفقتك وفتحا يسيرا ورزقا واسعا ألم به شعثي وأقضي به ديني وأستعين به على عيالي يا ماجد يا واجد يا أحد يا كريم أتوجه إليك بمحمد نبيك نبي الرحمة صلى الله عليه وآله يا رسول الله إني أتوجه بك إلى الله ربك ورب كل شيء فأسألك يا رب أن تصلي على محمد وأهل بيته وأسألك نفقة كريمة من نفقتك وفتحا يسيرا ورزقا واسعا ألم به شعثي وأقضي به ديني وأستعين به على عيالي يا ماجد يا واجد يا أحد يا كريم أتوجه إليك بمحمد نبيك نبي الرحمة صلى الله عليه وآله يا رسول الله إني أتوجه بك إلى الله ربك ورب كل شيء فأسألك يا رب أن تصلي على محمد وأهل بيته وأسألك نفقة كريمة من نفقتك وفتحا يسيرا ورزقا واسعا ألم به شعثي وأقضي به ديني
وأستعين به على عيالي. يا ماجد يا واجد يا أحد يا كريم أتوجه إليك بمحمد نبيك نبي الرحمة صلى الله عليه وآله. يا رسول الله إني أتوجه بك إلى الله ربك ورب كل شيء فأسألك يا رب أن تصلي على محمد وأهل بيته، وأسألك نفقة كريمة من نفقتك وفتحا يسيرا ورزقا واسعا ألم به شعثي وأقضي به ديني وأستعين به على عيالي. يا ماجد يا واجد يا أحد يا كريم أتوجه إليك بمحمد نبيك نبي الرحمة صلى الله عليه وآله. يا رسول الله إني أتوجه بك إلى الله ربك ورب كل شيء فأسألك يا رب أن تصلي على محمد وأهل بيته، وأسألك نفقة كريمة من نفقتك وفتحا يسيرا ورزقا واسعا ألم به شعثي وأقضي به ديني وأستعين به على عيالي. يا ماجد يا واجد يا أحد يا كريم